السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم بشرح جديد، اختراق حسابات الفيسبوك القديمة وباقي المواقع مثل الانستغرام او تويتر او غيره وغيره عن طريق برنامج سهل. هذا البرنامج تصنع ارقام اجنبية مثلا امريكا وغيرها. اول ما تفتح البرنامج راح تطلع لك هاي الواجهة، تدوس هنا تكتب اي اسم، هنا هم كذلك هيك اي شيء هنا تكتب. هذا هنا التاريخ، اختار لك تاريخ بس يكون شوية كبير التاريخ، يعني قول هاي اختارينا التاريخ، دوس موافق. هنا تخلي اي ايميل ببالك. هنا ال password، ثواني رجع. طبعا تخلي ال password هنا تدوس صح، وهنا بعدين تدوس next، انتظر هاي يفتح. رجعت لكم حبايبي، هسه هنا صار بعد ما نسوي الرقم هاي. هنا تجي على هاي، تضغط على هاي البيضة، okay. هنا تختار الدولة نيويورك، نيويورك، دقيقة حبيب قلبي، نيويورك، تختار هاي، okay. هاي هنا تجي راح يعطيك ارقام. هاي هسه مثلا شنو هاي الارقام؟ مثلا كبداية الرقم شنو؟ تخمن انت، تضغط 518، تدوس هاي الخلطة. حوقف التصوير ورجع لكم، يعني شوي اطول. رجعت لكم حبيب قلبي، تضغط على هاي الحمراء، okay، تقدر تفعل البرنامج. تضغط هذا الرقم، تظل ضاغط عليه، انسخ عندك، تطلع من البرنامج، تروح على جوجل، تروح على جوجل، طبعا الفيس، طبعا الفيس، okay حبيب قلبي. سجل الخروج وارجع لكم من حسابي الاصلي. هاي هنا تضغط على كلمة نسيت كلمة السر، تخلي الرقم هنا، تدوس بحث، نشوفها مسجل بيه حساب لو لا. نسجل، ارجع اروح اسوي رقم جديد وارجع لكم حتى ما اطول بالشرح. رجعت لكم حبايب قلبي، هاي سويت رقم لقيت مربوط بحساب، okay. سوي اعادة كلمة السر، تدوس متابعة، okay. ورا ما تدوس متابعة راح يجيك رمز على البرنامج. بقى هذا الرمز، الرمز 207، 273، 409، 409. ندوس متابعة، نكتب كلمة سر جديدة. هاي حبايب قلبي، هاي كتبنا كلمة سر جديدة، سجل دخول للحساب. ملاحظة، أنا البارحة اخترقت الحساب، يعني لقيت بيه انستغرام ويعني لقيت بيه هواي شغلات غير الانستغرام، فيعني اكو حسابات من تفتحها يطلع جديدات، قديمات العفو، بس يعني ما مستعملات، واكو حسابات هاي هسه يطلب من عندنا رمز تأكيد هماتين. هاي هنا دقيقة، ثواني اسجل الرمز. حبايب قلبي، هاي رجعت وياكم. هذا الحساب هسه فتحناه، هذا الحساب اسمه الديوانية يمكن، اعتقد شوية ضعيف على احسن. هذا حساب هاي قدامكم من اصدقاء مالته 73، احتيالي. ملاحظة، صاير سجلنا من هنا. ملاحظة، هسه مثلا من تريد كملت من يعني من الرقم، هم تريد تخترق رقم ثاني، يعني تشوف بيه حسابات، تضغط هنا، بعدين تضغط هنا. يصير رقم ثاني، تضغط هنا. okay حبيب قلبي، هاي راح ترجع لك نفس الواجهة، هم تضغط هنا وترجع تسجل معلومات اعتيادي. وحبيت هذا البرنامج والرقم اللي باقي برامج مثلا واتساب، فايبر، يعني انواع البرامج تقدر تسجل بيه. واكو برامج يعني اكو ارقام مسجلين بها عالم، واكو عالم مستخدمين، يعني انت تقدر تاخذ لك. شو مثلا هذا الفيس انا اخذته الي. okay حباب قلبي، والختام بشرح جديد، وان شاء الله يعجبكم هذا الشرح. فقط اريد منكم like، اشتراك. هذا الشرح مختص بالسوبر ماركت فيسبوك. تحياتي لكم.